شوفوا من زارني اليوم عندي في السويت، سارة. شلونك يا سارة؟ الحمد لله. كيف صحتك؟ خير. تمام؟ مرة. يا زينك. تدرون وش سارة عندها؟ عندها بلاوي، عندها شيلات وحركات، صح ولا لا؟ إيه صح. يلا خلينا نشوف يا سارة، يلا سمعيني شيلة يا سارة، يلا. طيب الحين بسمع لك. أنت تدرسين ولا ما تدرسين؟ إيه بدرس. فيصل. طالعة رابع. رابع، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يلا سمعيني يلا. ترى جيتك تروف بحال من قعد له 3 سنين وهو ما بين هم وبين عند محجر عيونه ترفع بي ترى ما عاد بيحل وطول يدين على درب يقود عليها تفت بطعونه وطالبتك لا ليني كذا ما مجرى العين. الله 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 الله. لا راوي والله بطلة. أنت وش تشتكين منه يا سارة؟ أنا عمري 11 سنة ومحاربة مرض الكلى. محاربة؟ مرض الكلى. أسأل الله يشفيك، أسأل الله يشفيك. طيب وش تبغين يا سارة أنت؟ أنا أبغى أتعالج وأبغى أكون مثل الأطفال العاديين. أنا أبغى أتعالج وأبغى أكون مثل الأطفال العاديين. إن شاء الله تعالى تكون زيهم، إن شاء الله تعالى. سارة أنت وش تبين؟ أنا أبغى يا واحد يتبرع لي بكليته فاعل خير. فاعل خير يتبرع بكليته. أيوة، أو إنه يتكفل بعلاجي. أو فاعل خير يتكفل بعلاجك. أيوة. أسأل الله يسخر لك فاعل خير، يا يتكفل يا يتبرع، إن شاء الله تعالى. إن شاء الله، إن شاء الله، ونفرح فيك. إن شاء الله. يا رب. الحين لو واحد بيتبرع لك بعلاج أو بكلية، كيف يتصل فيك؟ أنا بتصل عليه. كيف تتصل عليه؟ ارسل رقمه أو أنا أرسل رقم بابا عليه. كم رقم بابا؟ 055 66 2 2 2 1 2. ما شاء الله تبارك الله. إن شاء الله، إن شاء الله يجي واحد يتبرع لك. إن شاء الله. ولا يتكفل بعلاجك. إن شاء الله. وأنا بحط تلفوني. إن شاء الله. يلا. هذه سارة اللي بيتبرع بعلاجها، أو واحد يتبرع لها بكلية لوجه الله تعالى، فهذا استثمار مع الله، وأسأل الله يجعل موازين والديه يا رب. وقولي إن شاء الله إنكم تتبرعون. إن شاء الله إنكم تتبرعون. يا رب يسعدك. يا لا يا لا يا لا يا. زين.